راديو النيل. مرة تانية بنرجع معاكم وشارع مصر، ولسه موجودة معاكم هاجر جميل، وطبعا يعني بنتابع معاكم كل تفاصيل ما يحدث والنجاح الخاص بجهود تعويم سفينة الحاويات البنمية في قناة السويس. والحقيقة ان انا بيشرفني ان يكون موجود معايا حاليا على الهواء علشان يشرح لنا اكتر، ويعني ناخد منه كده كل المعلومات القيمة في هذه الجهود وهذه التفاصيل. بيشرفني ان يكون موجود معايا سعادة الفريق مهاب مميش، مستشار رئيس الجمهورية لمشروعات قناة السويس والموانئ البحرية. مساء الخير على حضرتك يا فندم. مساء النور يا فندم. اهلا بيك يا فندم. اهلا بيك. يعني هيئة قناة السويس منذ قليل وعلى منصتها الرسمية اعلنت نجاح جهود تعويم سفينة الحاويات البنمية، وايضا يعني احنا بنشوف بالصوت والصورة واحنا حتى بنتكلم دلوقتي تحرك السفينة. لو حضرتك تقول لنا الوضع بشكل اكبر او يعني مدى معنى تحرك هذه السفينة بعد ذلك. اولا نقدر نقول مبروك لمصر، مبروك للمصريين، مبروك لقناه السويس وجميع العاملين في هيئه قناه السويس، ومبروك للسيد رئيس هيئه قناه السويس. لكن عايز اقول لحضرتك الموقف كان صعب جدا طبعا جدا، و يعني كان في بعض الهجوم الغير مبرر، لكن الموضوع بالعلم. يعني احنا اشتغلنا او تم شغل بالحسابات العلميه، المد والجزر. كنا بنستنى وقت اليومين دول في حاجه اسمها الهاي ووتر، والهاي ووتر بنشوف المد بيزيد حوالي مثلا 60 سم 70 سم، معنى كده ان العمق بقى امن. في نفس الوقت بيتم اعمال تكريك في القاع تحت السفينه، بحيث لما الميه تعلى والسفينه تعلى تنزل تبقى فيه عمق كافي ليها. فكان الناس بتشتغل ليل مع نهار، وفي قطرات بتشد وفي قطرات بتدفع وفي قطرات قوة شدها كبيرة جدا جدها. العمل عمل متكامل. في ناس كانت يا عم استنى بس لما نخلص احنا واقول اللي انت عايزه، لكن اللي حصل ده يعني علامة ان مصر بخير، ومصر قادرة على حل جميع المشاكل الصعبة، وان الامان البحري في قناه السويس امان عالي جدا. حضرتك الحادثه دي اللي هو وقوف قناه السويس وعدم دخول سفن دي ما حصلتش من سنه 67، حرب 67، يعني 54 سنه اول مره تحصل. فده معناه ان احنا محافظين على قناه السويس وقادرين على تامينها وقادرين على تشغيلها، وهي تعتبر شريان الحياه للتجاره العالميه. زي ما حضرتك شفتي بس الاول ما وقفت كل البلاد يعني صرخت ان قناه السويس وقفت. فده يدينا برضه ثقه في نفسنا ان احنا عندنا مجرى ملاحي هو شريان الحياه للتجاره العالميه، ولازم نحافظ عليه ونطوره كمان في الفتره اللي جايه. وانا رايي ان احنا برضه لازم نحصل على لانشات قطر بقوه شد اكبر وادوات انقاذ بمستوى احدث، علشان نبقى قادرين على التغلب على اي موقف. طبعا الموقف ده تغلبنا عليه، لكن مع الشيب بيلدينج او بناء السفن بيحصل تطور، فلازم احنا كمان نطور نفسنا في ادوات ومعدات الانقاذ ان شاء الله. ده ان شاء الله يتم يعني. ولكن بعد اعلان نجاح جهود تعويم سفينة الحاويات البنمية، الخط السير المفروض هذه السفينة هيكون خطها او الطريق بتاعها او الاتجاه بتاعها هيكون فين يا فندم بعد كده؟ هي الخط السير بتاعها كانت جايه من الصين رايحه ميناء روتردام في هولندا. هي بس اكيد قبل ما تمشي ما تقدرش تبحر غير لما تعمل كشف على جميع الخطوط الداخليه في السفينه، خطوط الغاز وخطوط الهواء وخطوط الزيوت والكلام ده كله، عشان يبقى الابحار بتاعها امن وتاخد شهاده صلاحيه للابحار. فكل الاجراءات دي بتتم ممكن في ميناء السويس او في ميناء من موانئ البحر الاحمر، وبعدين السفينه تطلع على البحر الابيض وتكمل خط سيرها ان شاء الله. ان شاء الله. طيب السفن اللي منتظره اللي موجوده يعني برضو هيطلعوا من النهارده. من النهارده؟ اجزاء منهم من النهارده.
وكل السفن اللي هي كانت في انتظار هذه السفينة اللي كانت مسببة الأزمة هيتم يعني تحركها اليوم زي ما حضرتك بتقول، تحركها على شكل قوافل. على شكل قوافل. عددهم قد ايه يا فندم لو حضرتك يعني تقول لنا؟ حوالي 420 سفينة دلوقتي. الموقف الخاص يعني بمصر طبعا يعني احنا عارفين انه ده موقف سابق لأوانه او سابق للتحركات او الشغل اللي بيتم حاليا، ولكن موقف مثلا في بعض الناس كانت بتتكلم على مطالبات مصر يعني او مطالبات من الجانب المصري بتعويضات نتيجة ما فيش الكلام. انا اسف، ما فيش كلام من ده خالص. خالص. ده هو مجرد ممر ابحار. المسؤول عن امن وسلامه السفينه قائد السفينه وليس المرشد بتاع قناه السويس. قائد السفينه هو اللي بيتحمل اي عضو بيحصل في السفينه. لا انا اقصد يا فندم تعويضات يعني تبقى يعني تصرف لمصر مش العكس. لا، تطلب لمصر. احنا هناخد بقى ايه؟ كل القطارات اللي احنا شغلناها واللانشات اللي احنا شغلناها، ولو في اي دمج حصل في البنك بتاعت القناه نتيجه دخول المركب فيه، كل الكلام ده احنا بناخد ثمنه من مالك السفينه او شركه التامين اللي مأمنه على السفينه. يعني نقطتين في غاية الأهمية، معلش يا فندم اسمح لي ان طبعا يعني وجود حضرتك معانا ده شرف كبير لينا، ولكن يعني الملاحة بالشكل الطبيعي ورجوعها لطبيعتها في قناة السويس هيكون امتى بالظبط؟ ونقدر نقول اتفضل. كل 4 أيام من دلوقتي تبدأ الملاحة تنتظم في قناة السويس. ده شيء هايل جدا. ازاي يعني مصر ستستغل هذا الحدث اللي يعني اثبت فيه كل رجالة هيئة قناة السويس جدارتهم وبطولاتهم وكل ما قدموه من شغل ليل مع نهار؟ ازاي ان احنا طبعا العالم كان بيتابع وما زال يتابع باهتمام شديد وبالغ، بس ازاي احنا هنبقى بنستغل هذا الحدث في يعني تصدير صورة ايجابية اكثر عن قناة السويس؟ احنا طبعا لازم نعمل يعني مادة علمية، مادة علمية عن عملية الانقاذ وامكانيات قناة السويس في الانقاذ، لان ده بيشعر الخطوط بالامان. يعني لو جرى لهم اي حاجة تبقى قناة السويس قادرة على التدخل والتدخل الناجح، ونروجه بين شركات الملاحة في العالم كله علشان نجذب السفن للمرور من خلال قناة السويس، فبالتالي تزيد عائدات قناة السويس، بالتالي تزيد عائدات العملة الصعبة من قناة السويس لخزانة الدولة المصرية. النقطة الأخيرة، وأنا عارفة أن وقت حضرتك يعني طبعا مضغوط جدا، ولكن ده زي ما بقول لحضرتك مرة تانية شرف كبير إن وجود حضرتك معانا. والنقطة الخاصة باستغلال البعض بعد عملية أو بداية التعويم وإعلان كل الجهات الرسمية من خلال كل البيانات الرسمية هذه الخطوة، وإثناء رئيس الجمهورية بنفسه على هذه الخطوة وتقديره لكل رجال هيئة قناة السويس. وجود بعض اللي بيشكك وبعدين تراجعوا مرة تانية في خلال الدقائق الأخيرة، حضرتك تقول إيه؟ أنا بقول حاجة يعني حاجة عجيبة جدا. يعني دول قالوا إن السفينة شحت التاني. طب ليه تقولوا كده؟ ليه تسيئوا مصر؟ ده عمل ناجح والعالم كله شايفه، والعالم كله ما كانش منتظر إنه ينجح. لا، وصوت وصورة يا فندم، يعني هو مش حاجة مخفية يعني احنا بنحب بلدنا ولا ما بنحبش بلدنا؟ احنا لازم نفتخر بهذا العمل. كلمة أخيرة حضرتك تقولها لكل رجال هيئة قناة السويس، وحضرتك طبعا مستشار لرئيس الجمهورية لمشروعات قناة السويس والموانئ البحرية. أقول لهم شرفتونا ورفعتوا راسنا، واستمروا على هذا المنهاج، لأن أنتوا يعني في منطقة حساسة جدا، وبتشتغلوا مع يعني كافة أنواع السفن الطردات وكافة أنواع الدول اللي موجودة. فإرضاء الناس دي كلها برضو إرضاء صعب مش سهل، لكن إحنا مصريين، بلدنا علمتنا على أعلى مستوى. إحنا عندنا ثقة في نفسنا، عندنا قائد حكيم جدا وبيدير الأمور ومنتهى الحكمة. نفخر ونعتز بمصر، ونفخر ونعتز بقناة
السويس ان شاء الله. انا بشكر حضرتك مبدئيا على وقت سيادتك طبعا اللي حضرتك خصصته لنا، ان حضرتك تكون موجود معانا في الاذاعه ومن خلال شبكه راديو النيل وشعبي اف ام. يعني بشكرك شكرا جزيلا. تهانينا لكل رجال هيئه قناه السويس وعلى راسهم حضرتك وعلى راسهم ايضا الفريق اسامه ربيع رئيس هيئه قناه السويس وكل رجال هيئه قناه السويس من اكبر حد لاصغر عامل موجود قدر ان هو يوصل الليل بالنهار علشان نوصل لهذه الملحمه. بنشكركم جدا ودايما احنا فخورين بكل ما هو يعني بنعدي بيه اي ازمه وبنعدي بيه اي تحدي. والحقيقه انا كنت سعيده وبتشرف اكيد ان حضرتك تكون موجود معايا النهارده. الله يخليك، متشكر جدا جدا، كتر خيرك. ميرسي يا فندم. بشكر سياده الفريق مهاب مميش مستشار رئيس الجمهوريه لمشروعات قناه السويس والموانئ البحريه اللي شرفنا انه يكون موجود معانا النهارده في شارع مصر وشرح لنا وادانا كل التفاصيل الخاصه بنجاح جهود تعويم سفينه الحاويات البنميه. شارع مصر مع هاجر جميل من الحد للخميس من 3 ل4 العصر على شعبي FM. سلام مربع.